السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في الدرس الثاني بسلسلة مايكروسوفت اكسل اللي كنقدموها بالمجان في لابارتي بازيك. في هذا الدرس الثاني غنشوفوا سكون ابل لا سيلول، الخلية. هي اللي هضرنا عليها في الكور الاول. لا سيلول كنأكد ان هي اهم حاجة اللي غنستعملوها بزاف واللي خصنا نميتريزيوها باش نكونوا اكسبير من بعد في الاكسل ان شاء الله. لا سيلول هي كلشي بالنسبه للاكسل. كلشي كيتبازا عليها. كيقول لو طرافاي اوتوماتيك، لو طرافاي بالجلوبال كيكون معتمد على لا سيلول. اوكي. في هذا الكور هذا مهم بزاف. هذا الدرس الثاني عنده واحد الاهميه بزاف، غنحاولوا نميتريزيوه. وفي الاخر هذا الدرس هذا غنشوفوا بزاف د المسائل في الكور، وفي الاخر هذا الدرس هذا غنعطيكم واحد تي بي. ديك التي بي هو طرافو براتيك، هو واحد التمرين تطبيقي. غنعطيكم واحد الطابلو ثم اللي خصكم تطبقوا داكشي اللي شفنا فيه كامل باش تعدلوا في حاله. اي واحد يعدلو يحاول يصيفطوا لينا الواتساب باش نحاول نصلحوا له ونقول له واش سي بون، واش اوكي، واش ابليكاشي اللي شفنا صافي. غنشوفوا في بلون د لا سيونس هادي ولا د الكور هذا. غنشوفوا لا جيستيون ديال الكونتوني ديال لي سيلول. غنشوفوا كومون غونومي ان واحد الاسم د لافي اللي حنا خدامين فيها، يعني كيفاش نبدلوا الاسم ديالها. كيف كومون ميتريزي او بيان موديفي او بيان جيري الفورمات ديال لي سيلول. اي لا ديرنيير شوز اللي غنشوفوا هو سكون ابل لانسيرسيون دي سيري. اوكي. غنشوفوا اربعه الحاجات. هو كيفاش نجيريو لي سيلول ديالنا، كيفاش نتحكموا في لو نون د لافي اللي خدامين فيها، وكيفاش نميتريزيو ولا كيفاش نموديفيو لو فورمات سيلول ديالنا. اي اخر حاجه نشوفوا لانسيرسيون. صافي. بسم الله نبداو الكور. قبل ما ندوزو بارتي براتيك، كنذكر بان شكون هي لا سيلول. حيت كما قلنا في الحصه الاولى لا سيلول هو التقاطع ديال لي كولون ياك. عندنا لي كولون هما اللي كيجيو واقفين. لي لين اللي هما اوريزونتال. صافي. كاين فيرتيكال وكاين اوريزونتال. سي لا سيلول شكون هو التقاطع د الخط، يعني التقاطع د الطابلو اللي هاود ياك، د لا كولون اللي هابط مع د لا لين. هذيك هي لا سيلول. صافي. باش كنحاولوا نذكروا شنو هي لا سيلول. لا سيلول عموما، عندها جوج المميزات، عندها جوج الحاجات. لا سيلول باش كتعرف دو شوز او بيان دو بارتي. لا سيلول جوج الحاجات المهمه ديالها شنو هي؟ هو التسميه، هو لو نون اي الفورما. نورمالمون لا سيلول هذه اللي شفناها جوج الحاجات الرئيسيه اللي خصنا نعرفوها، هو الاسم ديالها كيفاش كيتسمى اي لو فورما. اوكي. غنهضروا على البارتي الاوليه. ندورو البارتي الاوليه اللي هي الاسم. اوكي. الاسم نورمالمون د لا سيلول باش كتكون من دو بارتي حتى هو، كتكون من الكولون ومن لا لين. يعني مثلا اذا كنهضر على لا سيلول اللي التقاطع اذا كنهضر على لا سيلول اللي جات في التقاطع د لا كولون سي مع لا لين نيميرو 5، اذا هاد لا سيلول هادي شنو غيكون الاسم ديالها؟ غيكون سي 5. صافي. نعاود ليكزومبل. اذا مثلا انا مسيليكسيوني واحد السيلول اللي هي التقاطع مثلا سي 10 ياك، د لا كولون 10 هو سي 10، لا كولون سي مثلا مع لا لين 10. اوكي. التقاطع د لا كولون سي مع لا لين 10 هي سيلول. ديك السيلول شنو كتسمى سي 10. اذا باغ اكزومبل انا مسيليكسيوني لا سيلول اللي هي التقاطع د لا كولون بي مع لا سيلول 7، اذا شنو غيكون الاسم د لا سيلول؟ غيكون اسم سي غيكون بي 7. صافي. هادشي هذا غنشوفوه في براتيك تو دو سويت. نهضروا على لي فورما. شاك سيلول عندها فورما. اوكي. هاد لي فورما كيتكونوا بزاف لي بروبريتي. كاين لو تيب، لالينيومون، كاين بوليس، كاين البوردور، الغومبليساج اي بروتيكسيون. في هاد الفيديو هذا غنشوفوا ثلاثه الحاجات. غنشوفوا كيفاش نموديفيو الفورما ديال لا سيلول، كيفاش ادابطيوها اترافير غنموديفي 3 بروبريتي د هاد لي فورما. غنخدموا على ثلاثه الحاجات غنتعلموهم. غنتعلموا البوليس هو الخط. لي بوردور هو يعني لي بوردور هي يعني الهامش ديال السيلول، يعني واش غيكون خط في الاخر، واش السيلول غيكون الهامش ديالها مكتوب اون غرا
اكسيتيرا. الوغ اي لو رومبليساج هو السيلول نورمالمون حنايا اون جينيرال باغ ديفو كتكون بيضاء، الحق حنايا كنقدروا نموديفيوها. رومبليساج هو الكولور اللي كيكون في الرومبليساج، يعني السيلول باش معمره. اوكي. الوغ هذا تي بي. الوغ دابا ندوزو لبارتي براتيك. الوغ بارتي براتيك فحال دايما شنو نعملو؟ نلونسيو مايكروسوفت اكسل، نجيو نعملو هنا اكسل. الوغ نلونسيو مايكروسوفت اكسل ديالنا. شنو نعملو؟ هاد الدوكيمون هذا كما قلنا المره اللي فاتت كيتلونسا دوكيمون باغ ديفو. الوغ نجي هنا نعمل نوفو، نعمل دوكيمون فيرج دوبل كليك ياك. الوغ قبل ما نبدا خصنا الطرافاي نسجلو صافي، كما قلنا المره اللي فاتت ضروري قبل ما نبداو في الاكسل خصنا الطرافاي نسجلوه صافي. الوغ غنجيو من هنا نعملو اونجستريسو، نمشيو للبيرو ديالنا داك الدوسي اللي كريناه المره اللي فاتت اولا اي دوسي بغيتي تسجل في هاد الطرافاي ديالك. الوغ هنايا كتشوف البيسي ديالك كامل كود دونفيرونمون، وكنسميو مثلا الفيشي ديالنا الطرافاي ديالنا هذا نسميوه في عود كلاس سور 2 نسميوه تي بي 1. اوكي. غنعملو اونجستري. غنحاولو نمشيو للطابلو ديالنا اللي في البيرو، غنشوفو هادشي هذا واش تزمم. الوغ ها هو تي بي 1 يدعم لنا بروبريتي. الا كتلاحظوا معايا هنايا تيب دو فيشي هو شني اكس ال اس اكس. الا كنعرف اوتوماتيكمون انا خدام فيرسيون 2007 او بيان من فوق صافي. الوغ نرجعو للفيشي ديالنا. الوغ دابا نتعلموا الحاجه الاولى. الوغ هذه هي لا سيلول. الوغ اذا بغينا نسيليكسيون هاد لا سيلول هادي، نورمالمون هاد لا سيلول هادي هي التقاطع كولون دي ياك مع لا لين 6 ياك متفقين معايا. اذا شفتوا في هاد لا بارتي فوقيه شنو مكتوبه هنايا؟ مكتوبه دي 6. اذا هذا هو لو نون ديال لا سيلول، حيت انا سيليكسيونيت التقاطع د لا كولون دي مع لا لين 6 صافي. خصنا نتاكد، خصنا نعرفوا هاد القضيه مهمه بزاف، حيت التسميه د لا سيلول كتعني يعني الموضع، يعني المركز فين جات. الوغ اذا سيليكسيونيت هاد لا سيلول هادي، اذا لاحظتوا رجعت هنا الاسم ديال بي ويد، هو يعني التقاطع د لا كولون ويد مع د لا لين د لا كولون بي مع د لا لين ويد. اذا سيليكسيونيت حاجه اخرى مثلا هنا جات دي 4، اذا الاسم د هاد لا سيلول كيعني هو الموضع د التقاطع ياك المكان التقاطع، يعني هو دي 4 صافي. الوغ هنايا بغيت دابا اول حاجه غنشوفوها كيفاش انسيريو واحد التكست عاديه في لا سيلول. الوغ باش كنسيرو في لا سيلول كنسيليكسيوني لا سيلول، كنجيو لهنا. نورمالمون هادي احسن ميثود، نورمالمون نقدر انا نكتب نيشان في لا سيلول، بالحق احسن ميثود هي هادي باش كنعرفوا ديك لو تكست في لا سيلول فين كاين. الوغ مثلا غنخدموه في دي 5 صافي. الوغ دي 5 هو التقاطع د لا كولون دي مع د لا لين 5. الوغ هنايا غنكليكيو على لا سيلول غنجيو لهنا. الوغ هاد لا سيلول مثلا شنو بغيت نكتب فيها، نكتب فيها بونجور. الوغ بونجور صافي. الوغ بونجور غنكتب بونجور في لا سيلول دي 5 صافي. الوغ هاد لا سيلول طبعا اذا بغيت نوسع على الحجم ديالها او بين نكبرها شنو خصني نعمل؟ اذا بغيت نوسعها في الطول خصني نمشي لا كولون ونجبد عليه باش لا سيلول كتوسع. اذا بغيت نوسعها في العرض ديالها في الارتفاع ديالها خصني نمشي لا لين ياك صافي. الوغ دابا نرجع نعمل باش كنرجع اون اغيير، سوا كان باش نرجع للحاله اللي قبل ما نعمل موديفيكاسيون، سوا كنكليكي على السهم هذا سوا كنكليكي على كونترول زد. الوغ خلينا دابا في السهم، بعد غتجي الحصه ديال لي راكورسي هادو سكون ابل لي راكورسي، كيفاش تكون خدام في الاكسل واخا ما تكونش عندك لا سوري تقدر تخدم فيه صافي. الوغ نرجع داكشي هو هذاك. الوغ هاد لو تكست اللي عندي مثلا غنعتبرو كوم تيتر صافي. الوغ غنبدل هاد بونجور غنعمل مثلا تي بي، مثلا تي بي 1 ياك، نعمل تي بي 1 دوزيام، نعمل مثلا 2 دوزيام كور. اوكي. الوغ هذا نعتبرو فحال التيتر. هاد التيتر هذا شنو خصني يكون اذا لاحظتوا ان الكتابه ديالي جات كبيره من لا سيلول، اذا خصني شنو نعمل؟ خصني لا سيلول نكبرها شويه صافي. الوغ هاد الكتابه ديالي هذا نعتبرو كوم تيتر. والتيتر شنو مثلا بغيت التيتر نكبرو ياك، اذا بغيت نكبر التيتر شنو خصني نعمل؟ لو عندنا دو شوز، سواء اننا نكبرو الخط، يعني باش نكبر الخط عندنا دو شوز، سواء نجيو هاد لا بارتي بوليس ياك، يعني نقدروا نكبرو الخط على طرافيغ دو شوز، سواء نجي لهاد لا بارتي بوليس اللي كاينه هنا، او بيان كليكي على لا سيلول بوطون دروا د لا سوري ونعمل فورما د لا سيلول. فورما د لا سيلول غنجي لا بارتي بوليس. اذا لاحظتوا هاد البارتي اللي هنايا هي هذه اللي منزله قدامي. الوغ الاكسل عطاك بزاف د الاختيارات كيفاش تقدر تخدم فيه.
الوغ حنا نخدموا بهذه الطريقه هذه، وممكن اللي بغى يخدم بالطريقه الثانيه اللي وريتكم يخدم. الوغ في هاد الكتابه هذه بغيت نعملها مثلا اونغرا ياك، بغيت نعملها مثلا سوليني يعني يجي الخط تحت منه، وبغيت نكبر الخط مثلا نعملو 22. اوكي صافي سي بون. الوغ ملي كبرت الخط فات لي لا سيلول، الوغ اوتوماتيكمون كنحاول نوسع لا كولوم باش كتوسع لي لا سيلول. صافي هذه اول حاجه اللي شفنا في هاد التي بي. الوغ هنايا كنقدر نتحكم بالخط. طبيعه الحال انا الخط نقدر نبدلو اللون ديالو. اذا لاحظتوا هنايا جوج الحاجات فيهم الالوان. الوغ هذا اذا نزلنا السوري عليه كيقول لك هذا لا كولور د لا بوليس، هو د الخط. يعني اذا بغيت نبدل اللون د هذا لو تيتر ديالي كنختار هنا اللون اللي بغيت. لو مثلا انا كندوز السوري هو كيعطيني اللون باش كنشوف لافيشاج ديالو كيفاش غيبان. مثلا اذا بغيت نعمل الكور مثلا في الاحمر، اوكي بغيت مثلا هاد لا سيلول هادي نرد الكتابه في البلو، ونرد مثلا ديك الغومبليساج ديك البياض اللي كاين في لا سيلول. شنو نعمل له؟ نجي لابارتي هذه الثانيه. اذا لاحظتوا نزلنا السوري عطانا لا كولور دو غومبليساج، بغيت نعملها مثلا في الرمادي. اوكي الو الاكسل كما قلنا هو كيعطينا نتحكموا في لافيشاج كما بغينا ورضينا كما كيقولوا. اوكي الوغ هنا باش كيكونوا لي طابلو ديالنا سواء ادابتي، اذا كنا كنخدموا بهم كنا كنعطيو بهم لي فاكتور لي كليون ديالنا، كنا كنخدموا في لي سوسيتي باش كتكون بريزونطاسيون طرافاي ديالنا بيان بريزونتي ادابتي. اوكي حاجه اخرى اللي خصنا نشوفوها ملي غنكليكو هنايا، دابا شوفنا الخط، شوفنا كيفاش كنكبروا الخط ياك. اوكي الوغ دابا الحاجه اللي غنشوفوا لي بوردور. الوغ لي بوردور هنا مثلا هاد لا سيلول هادي اذا كتلاحظوا ما عنديش واحد الهاله دايره عليها، ما عنديش واحد الخط داير عليها. بغيت انا مثلا هادي نعمل لها واحد الخط، مثلا سواء نعمل لها بوردور هيدا. الوغ هنايا في هاد لابارتي هادي كيعطيك بزاف ديال الاختيارات. صافي كيعطيك سواء انك تعمل بوردور غليظ مدوار، سواء انك تعمل بوردور غير من جهه الشمال، من فوق، من تحت، من اليمين، اكسيتيرا. اوكي بطبيعه الحال هاد البوردور كنقدر ندوز له ماين فورمات السيلول. كنجي هنايا بوردور صافي. لو هاد لابورد في هاد لابارتي هادي هنايا اذا لاحظتوا كيعطيك لي بوردور ديجا واجدين ياك، ديجا واجدين بالحق. انا شني بغيت، انا بغيت مثلا البوردور انا نعمل شي حاجه ديالي سبيسيال، كندخل فورمات د لا سيلول كنجي هنا. اذا بغيت مثلا انا نرسم البوردور ديالي مثلا كنقول له هاد لا سيلول هادي انا نعمل لي بوردور من فوقي ومن اليمين ومن تحت والشمال ما تعملهاش، نعمل اوكي. اذا لاحظتوا شنو وقع، الوغ تعمل لا بوردور من الفوق من اليمين من الشمال من تحت ومن الشمال ما دارهاش. الوغ اذا بغيت موديفي عاود كنعمل فورمات سيلول كنجي هنا كنقولوا لا زيد لي بوردور هنا صافي. الوغ هنا في هاد لابارتي هادي كنختاروا الفورمات البوردور اللي بغينا صافي. الوغ هنا فورمات البوردور هنايا كنختاروا حتى اللون ديال البوردور كيفاش غيكون. اذا لاحظتوا هنايا فورمات سيلول، الوغ هنايا كنقدروا نختاروا حتى اللون ديال البوردور كيفاش كيكون. اوكي الوغ هنايا مثلا كتختار هنايا الخط اللي بغيتي، مثلا نخليوه هنايا باغ ديفو كونتور. اوكي كتلاحظوا انني كنبدل النوع ديال الخط. الوغ نشوفوا دابا كيفاش غيتافيشا. اوكي الوغ هنايا سكيف في الاكسي كيعطيك تختار لي بوردور اللي بغيتي ورضيتي. لي بوردور سوا دوزو من فوق من اليمين من الشمال من تحت اكسيتيرا. الوغ لي بوردور فين كينفعونا في لي طابلو طبعا صافي. الوغ لي طابلو باش كيكونوا بيان بريزونطي طبعا يكونوا لي بوردور. ميمكنش مثلا نعدل انا الطابلو البوردور ما كاينش، يعني المعلومه ما نعرفهاش من تبعها، اش من سيلول تبعها، اش من تيتر تبعها اكسيتيرا صافي. الوغ هادشي هذا نشوفوه في التابي اللي غنعطيكم دابا. كنوريكم يعني البازيك، وانتم اللي تخدموا هادشي اللي كنوريكم باش تعملوا التابي اللي غنعطيكم في الاخير. الوغ حاجه اخرى خصنا نعرفوها شنو هي لي زانسيرسيون. الوغ حاجه اخرى غنعملو هيدا باش نرجعو باش نذكركم الحاجه اللي شفنا. شنو قلنا غنشوفو البوليس ياك والبوردور والغومبليساج صافي. لو في لابارتي الاولى شنو قلنا نشوفو لا جيستيون ديال الكونتوني ديال لي سيلول، نشوفو كيفاش نغنيمو لا في. دابا غنشوفوها، شوفنا دابا لي فورمات ديال لي سيلول، ودابا غنشوفو لانسيرسيون. باقي لنا اذا جوج د الحاجات صافي. نرجعو للاكسل ديالنا. غنعملو هيدا نرجعو للاكسل ديالنا. الوغ هنا اول حاجه خدامين حنايا في واحد الكلاسور اللي سميناه تي بي ا صافي. رغم لا في انا بغيت نسميها، بغيت هي ما نخليهاش في ان باغ ديفو. الوغ نكليكي بوطون دروا نعمل غونومي هي بدل التسميه وتبديل هو تغيير التسميه. الوغ هادي حتى هي نعمل تي بي 1
مثلا نعمل فورما سيلول صافي. الوغ هادي نسيبها نعمل اونطري باش كيتسجل. اذا لاحظتو انا ندوز في جوج ونرجع، الوغ لا في رجعت لي اسمها تي بي واحد فورمات سيلول صافي. الوغ هنايا باقينا واحد الحاجه خصنا نشوفوها، هما لي زانسيرسيون اوتوماتيك او بيان لي زانسيرسيون ديال لي سيري صافي. الوغ الاكسل كيمكنك، الاكسل تري انتيليجون، هو كيمكنك من يعني ملي تكون كتعدل لي طابلو ديالك هو كيفاسيليتي عليك لي طاش. الوغ باغ اكزومبل نعطيكم واحد المثال. الوغ مثلا انا بغيت نعمل واحد الطابلو فيه الايام صافي، بغيت نعمل واحد الطابلو فيه الايام. الايام بالفرنسيه شنو هي؟ الوغ الالوان بالفرنسيه شنو هي؟ الايام بالفرنسيه الوغ لاندي اوكي. الوغ لاندي ماردي ميركودي جودي اكسيتيرا. الوغ اذا بغيت انا في عوض ما نبقى نكتب ماردي ياك ماردي ميركودي ياك. الوغ هادي كنبقى نعاود هادشي صافي. الوغ غنبقى نعاودو في عوض نكتب 7 هاد الحاجات. الوغ اوتوماتيكمون الحاجه اللي سيري يعني السلاسل اللي معروفه في الحياه ديالنا لومي اكسل كيعرفها. الوغ انا اذا كتبت لاندي وجيت نهاد القنت هذا نهاد المربع هذا نهاد القنت هذا لتحتي على اليمين كيبان لي واحد الرمز زائد. اذا كنكليكي بالسوري بالبوطون الاولي وكنجبد. الوغ ملي كنجبد شوفوا شنو وقع، لاحظتوا شنو وقع. الوغ هو انا كتبت غير لاندي، ملي جبت هو عمر السيلول اللي تحت ماغدي ميركودي جودي فونتردي سامدي اي ديمونش. الوغ هو باغ ديفو كيعرف ان لاندي موراه ماغدي، كيعرف لاندي هو اي يوم، واللي موراه ماغدي، واللي ماغدي موراه ميركودي اكسيتيرا. الوغ اذا بغيت نعمل طابلو كيف فاسيليتي لي لي شوز. اذا دابا نهبط في لي كولون، اذا مشيت في لالين شنو غيوقع؟ يوقع لا ميم شوز صافي. لاحظتوا هو كيكتب لي التتمه صافي. هذا ليكزومبل الاولي. ليكزومبل الثاني، اذا مثلا بغيت نعمل ارقام، مثلا بغيت هاد لاكولون واحد، هاد لالين واحد، هذا جوج، هذا ثلاثه، بغيت غنعمل واحد الطابلو غنسمي، غنعمل مثلا لي ريفيرونس هنايا اوكي. الوغ مثلا اذا جيت عملت واحد هنايا، الوغ اذا عملت واحد هنايا ياك شنو غتقولوا لي نجور هنايا؟ الوغ ما يعطينيش. علاش؟ حيت واحد ماشي ما تابعش واحد السيري اللي هي محدده، يقدر يكون واحد موراه ثلاثه موراه اربعه اكسيتيرا. لو يعني في هاد الكا ديال الارقام كنعملوا الرقم الاولي اوكي. الوغ كنعملوا الرقم الاولي وكنعملوا الرقم الثاني صافي. كنعملوا الدوزيام. الوغ اوتوماتيكمون انا كنسيليكسيوني باش يسهل عليا. مثلا انا بغيت نعمل 50 ديال لي كولون، فحيت انا نبقى نعمل مثلا واحد جوج ثلاثة، وبقى مثلا واحد جوج ثلاثة، نهبط نعمل أربعة اكسيتيرا، يضيع لي الوقت صافي. الوغ اكسل كيقول لك عمل لي في البارتي يعني في الكاد الارقام عمل لي العدد الاولي والثاني، باش هو كيعرفك بشحال تنقلتي بالقيمه من الاولي للثاني. هو كيحسب راسو كيفاش. مثلا اذا سيليكسيونيت هيدا وجيت لهاد لابارتي التحتيه اوكي وجربت شنو غيوقع، هو اوتوماتيكمون كيعرف ان من واحد جوج زائد واحد. الوغ هو كيبقى ماشي بنفس الترتيب، يعني كيزيد واحد كيرجع ثلاثة أربعة خمسة ستة اكسيتيرا صافي. الوغ شنو شفنا في هاد الكور في هاد التي بي هذا؟ شفنا يعني لي سيلو التسميه ديال لي سيلو كيفاش كتكون ياك. الوغ شفنا كيفاش نموديفيو البوليس، كيفاش نموديفيو اللون د البوليس يعني الكتابه، كيفاش نموديفيو الكولور دو رومبليساج، كيفاش نانسيريو يعني لي زانسيرسيون اوتوماتيك ولا بيان ديال لي سيري، وكيفاش نموديفيو لو نون ديال فو اللي خدامين فيها. وطبعا او في الاول شفنا كيفاش نونجستريو الطرافاي ديالنا باش ما يضيعناش. الوغ فيما كنخدمو كنحاولوا نجيو لهاد لابارتي هادي من هاد الديسكيت وكنعملو اونجستري باش كيتسجلنا الطرافاي ديالنا. الوغ دابا حاليا شنو غنعمل؟ غنعطيكم ان تي بي اللي غتحاولوا تعملوه. طبعا ملي غتعملوه بنفس الطريقه اللي قلت لكم، هادشي اللي شفتو في هاد الفيديو هذا غتحاولوا تعملوه بديك لي زانسيرسيون اوتوماتيك اكسيتيرا صافي. الوغ تي بي غتحاولوا تي بي شنو كيقول لك ابري افوار كومبليتي لو كور فيديو nous vous demandons d'établir le tableau ci-dessus en utilisant les différentes techniques présentées dans le cours. c'est-à-dire هاد الطابلو هذا غتحاول تعملو يعني بلي تكنيك والحاجه اللي وريتكم في هذا لوكور هذا صافي. الوغ هذا الطابلو ديال لي زابسونس ديال التلاميذ. الوغ عملت هنايا تيتر طابلو دي زابسونس، عندي افقيا الايام اوكي لاندي جوسكا فونتردي، وهنا لا ليست د واحد 8 د لي زيتيديون صافي.
الوغ كيما هاد الطابلو هذا غتحاولوا تعدلوه لي صافي. الوغ ملي غتعدلوه كل واحد غيحاول يصيفطو لي في الواتساب يقول لي فوالا هاد التي بي ديالي باش انا نفيريفيه، وباش اذا كان شي ما عرفش شي حاجه نحاول ناسيستيكم صافي. الوغ وشكرا. كنتمنى يعجبكم الفيديو، كنحاولوا ما نعطيو لي فيديو قصارين باش ما يكونش واحد كامل معلومات كبيره باش ما ننساوش الحاجه اللي كنقولوا لكم. وكنطلب منكم تعملوا جيم لو بارطاج وتسجلوا في القناه فين كننزل الفيديو باش تدعمونا باش نقدروا نعملوا فيديوهات اخرين. وطبعا اللي باقي ما شاركش في لا فورماسيون يقدر في اي وقت يصيفط لنا اكسل نيميرو 1 باش يدخل معنا في لا فورماسيون نبداو نصيفطوا له حتى هو الفيديوز. وميرسي، شكرا.